السلام عليكم اوفياء الصفحه، ان شاء الله كامل راكم بخير وفي صحة جيده. Bon، سبقت وحطيت لكم موضوع على هذيك l'éleveuse، الحضانة اللي نهار يخرج الفلوس من البيضة ديروا فيها باش يدفعوا، في نفس الوقت باش توكلوا. الناس اللي ما تقدرش تشري هذيك الحضانة اللي دير 2 ملايين، وكاين اللي دير 26 وكاين اللي دير 19 et demi. افضل حل، شوف خويا العزيز، ما دنيش بزاف بزاف للشوفاج. كيما شفت في الفيديو عندك، شوف هاد البواطه transparente plus هذاك هذايا le violet، وين باش رجليه ما يتفركوش، يجي شغل فيه تقابي مربعات صغار، plus هذيك البواطه transparente اللي نخبو فيها الكاطو في العياد، plus الكرتونه هذه وال poupon هذايا و les jouets، باش كيما نقولوا حنا يولي ما يخافش les couleurs، ما يتخايلش les couleurs. ما ديروش قريب بزاف للشوفاج كيما شفت في بداية الفيديو. وحاجه واحدة اخرى نسيتها، ال perroquet هذا يعني كي تحب توكلو تاكيل يدوي، تهبط الكرتونه هذيك في الارض، ما تديش البلاصة باردة ولا تبدا تبدلو في البلايص sinon يضربوا الريح. على بالك الفرخ كي يكون صغير يكون fragile بزاف. كي تحب توكلو في التشكا تهبطو للارض وتوكلو، ديرها له خفيفه، تعطي ياكل حوالي 25 ولا 30، تكون خفيفه، وقد ما يكبر تقلها له شوية هكذا حتى نهار يفطم كما يقولوا، حتى نهار يولي يتعلم ياكل وحده. وفي الليل الكرتونه هذه تغلقها، يعني تخلي غير تقابي قسم يتنفس. وعلى بالكم الفرخ يحب يرقد، ماشي كيما واحد كبير هكذا. ان شاء الله ما نكون نسيت والو، الا نسيت كاش حاجة ابعثوا لي في الواتساب نزيد نفهمكم اكثر. هذا والله اعلم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.